يا طيور طيري للمدينة بخبر وسعي، ومري على قبر النبي عزيه ونعاي، ومري على اللي في قبرها تصيح ضلعي. بس عاد كسر الضليع لا تتذكره. ايش عندك من نواعي ويا فاطمة؟ يقول طفلين يقلج أحمد المختار سكتي بجاه يا زهراء يأذيني وأذي. طفل بالمهد وما يتحمل النبي يسمع بكاء، يمر على بيت الزهرة والحسين يبكي يطرق الباب، فاطمة سكت الحسين، وجع قلبي يا أبو علي. الله يا زهرة. طفلين يقلج أحمد المختار سكتيه بجاه يا زهرة يأذيني ويأذي. واليوم قال واليوم مرمي على حر الثرى ليتج حضرتي. اويلي مرمي على حر الثرى ليتج حضرتي. صعبة وتشوف صدره بالخيول مكسرين. تقول تعالي الكربلاء يا فاطمة الزهرة، تعالي الكربلاء يا فاطمة الزهرة، مثل عينك يا يم عيوني منسطرة، ومثل صدرك وليدك كسروا صدره يما يا يما. مثل صدرك وليدك كسروا صدره ومثل بابك يا يما حرقه وخيمنا. ايش عندك يا زينب؟ قالت تمليتك يا يما بكربلاء وياي، تعينيني على هضمي وجمر بلواي خايف عليك من هالشطر. تعينيني على هضمي وجمر بلواي، ما تحسين يما وما شرب ماي.